إذا كنتوا عم تعانوا من سعال مزعج معند وغير مستجيب للأدوية المضادة للسعال المتوفرة بالصيدليات، سواء كان تركيبها عشبي أو حتى كيميائي، ضروري تتابعوا معي هذا الفيديو للآخر. أنا الصيدلانية سماح طوقان على قناتي محتوى علمي ببساطة. ببداية هذا الفيديو بحب نوه لنقطة إنه المعلومات اللي بدي أذكرها وأسماء الأدوية خلينا نستبعد عن استعمالها الأشخاص المسنين، الأطفال تحت عمر 12 سنة والنساء الحوامل. ليش هذا الطلب؟ لأنه هدول الفئة من الأشخاص حالتهم بتكون حساسة ومحتاجين لتعامل خاص فيما يخص الأدوية. لذلك حبيت اني نوه لهذا الموضوع لحتى يبقى الكل بصحة وسلامة تامة. وهلأ خليني احكي عن موضوع السعال يلي صار شاغل بال كتير من الناس، وخاصة بعد كل شي مر على سكان الكرة الأرضية بعد جائحة الكورونا. صار أي شخص بيظهر عنده سعال، ألح عليه فجأة السعال، بيتعرض إذا كان بمكان عام، بشغله، بالجامعة، بالمدرسة، أو حتى ببيته وبين أهله، بيتعرض لنظرات الريبة والشك، أو حتى القلق عليه إنه يكون وضعه خطير، ليكون هو غير مهتم بصحته وممكن إنه ينشر العدوى للي حواليه. هذا الشيء بأبسط منحى، بعيدا عن إجراءات الكورونا، كمرضى عادية ممكن إنه يتوجه للصيدلية ويطلب من الصيدلي أحسن دواء مضاد للسعال. ممكن يكون عشبي وممكن يكون كيميائي، بتناوله وبيستعمله، بس يمكن ما يحصل على العلاج الفعالية المطلوبة ورح يضل السعال مرافقه. طب شو اللي عم يصير هون طالما هو أحسن دواء ونصحه فيه الصيدلاني؟ قبل ما أحكي بهاي القصة، خليني أحكي شو هو السعال. بعرفه إنه هو رد فعل طبيعي من الجسم لحتى يحمي المجاري التنفسية من دخول أي جسم غريب، سواء كان دخان، غبار، غازات مخرشة، حبوب الطلع، أو حتى إنه إذا الشخص شهق أو تشردق مثل ما بيقولوا بالعامي بسائل اللي عم يشربه، سواء مي، عصير، شاي، قهوة، أو حتى فتات الأكل أثناء أكله، ممكن إنه يصير فيه سعال. بهذا الشيء لحتى يمنع الجسم إنه يدخل أي شيء غريب إلى داخل القصبات وتتأذى. لكن إذا كان السعال ترافق مع تعب بالجسم، مع ارتفاع حرارة، مع أعراض أخرى، أو ممكن هون نقول إنه السعال هو عرض لأمراض ممكن إنه يدلنا عليها السعال. وهون لازم لما الشخص يطلب من الصيدلية علاج للسعال، ضروري جدا إنه يوضح له إذا كان السعال جاف أو حتى منتج لمواد بلغمية، قديش صار له السعال ظاهر. يعني في أنواع من السعال ممكن تبدأ من يوم إلى 8 أسابيع وما فوق، وفي حتى أشخاص ممكن أنهم يعانوا من السعال أشهر وسنين طويلة. فإذا نوع السعال ومدته بتوجه الصيدلي لحتى يعطي المريض الدواء الصح أو المضاد للسعال الصح. وكمان شو في أعراض مرافقة، إذا في حالة التهابية، إذا في ارتفاع حرارة، إذا هدول هن النقاط اللي أنا بدي أحكي عنهم، شو أنواع السعال، وبدي أحكي عن العلاجات. الأسباب والأمراض الأكثر شيوعاً اللي بتسبب السعال هي بتجي على رأس القائمة إنتانات الجهاز التنفسي العلوية، سواء كان منشأها فيروسي أو حتى جرثومي. مثل عندي التهاب القصبات، ممكن التهاب الجيوب، التهاب الأنف، التهاب البلعوم، أو حتى نزلات البرد اللي هي ممكن نقول عليها جريب أو إنفلونزا، هي اللي هي بيكون أصلها فيروسي. أما التهاب القصبات والجيوب بيكون منشأها جرثومي. بهي الحالة إذا كان المرضى منشأها جرثومي، طبعا الشخص بده يحتاج لمضادات حيوية أو أنتيبيوتيكس لحتى نقضي على الجراثيم. أما إذا كانت الحالة فيروسية، يعني كيف فينا نفرق إنه مثلا إذا ترافقت مع احتقان بالأنف، هذا حكما هذا هي الحالة فيروسية، هون الصيد الحيوي ما رح يفيدها أبدا.
فإضافة للصاد الحيوي إذا كان الحالة إصابتها جرثومية، ممكن ساعتها الصيدلاني إذا وجهه المريض لنوع السعال يوجهه. إذا كان السعال جاف، هون بينصح بأكثر طريقة آمنة وفعالة هي استنشاق بخار الماء. ليش بتساعد هاي الطريقة؟ لأنه بخار الماء اللي عم يستنشقه المريض إلى داخل قصباته الناشفة المخرشة أشبه بما يكون استعمال كريم مرطب على سطح جلد جاف ومتشقق. طبعا هون بصير في تلطيف وترطيب للمنطقة، إضافة لأنه استنشاق بخار الماء بيثبط مستقبلات السعال المحيطية الموجودة داخل القصبات، وهون بيرتاح المريض إلى حد ما. إضافة لاستعمال العلاجات المنزلية اللي هي مغلي الأعشاب مثل الزهورات، البابونج، الزنجبيل، أو حتى العسل مع مي دافية. طبعا هي كلها بتعمل على تلطيف بحرارتها تلطيف المجاري التنفسية المتهيجة نتيجة الالتهاب. العلاج الثاني الخاص بالسعال الجاف هو علاج كيميائي بتركيبته ديكستروميثورفان. هذا المركب بيشتغل على جذع الدماغ، بيسكن مركز السعال المتنبه من القصبات. فبهي الحالة ممكن انه الديكستروميثورفان يكون حاجة ملحة عند المريض اللي بيعاني من سعال جاف، وخاصة بهجمات السعال الليلي يلي ما إلها حل. إذا بلشت ممكن إنها ما تخلص، تنهك المريض واللي حواليه. وكل ما كان المريض مرتاح أكثر، كل ما كان ترميم الجسم للقصبات المردودة والمخرشة والملتهبة بيكون أسرع. فإذا حكيت عن السعال الجاف وشو ممكن نستعمله. في حال كان السعال منتج، يعني في إفرازات بلغمية، في زمرتين دوائيات ممكن نستعمل الطاردات للبلغم أو المقشعات. يعني إذا كان تركيبة الدواء لمحتوا تركيبة البروميكسين، الجوافينيزين، أمبروكسول، أو حتى كاربوسيستين، بهي الحالة هدول حيكونوا عم يساعدوا السعال اللي عم يشتغل لحتى ينظف هي الإفرازات الموجودة داخل القصبات لتطلع لبرا. السبب الثاني المسبب للسعال، طبعا حكيت عن الإنتانات التنفسية، صار في إنتان والتهاب. ممكن هالإفرازات اللي صارت وتشكلت نتيجة هذا الالتهاب إنها تتراكم بشكل كبير في منطقة الأنف تحديدا، وتبلش تتسرب من الأنف إلى خلف البلعوم، وتحرض حالة السعال من هاي المنطقة. طبعا بهي الحالة ممكن انه الشخص يتناول مضادات احتقان لحتى نخفف السوائل المتراكمة بمنطقة الأنف، ناتجة عن ممكن التهاب الأنف أو حتى التهاب الجيوب. وممكن أنه نستعمل إضافة لمضادات الاحتقان، ممكن نستعمل مضادات حساسية إذا كان سبب هاي السوائل المتراكمة منشأه تحسسي. وممكن أنه نستعمل الطاردات البلغم أو المقشعات اللي ذكرتهم بالسبب الأول مثل البروميكسين، جوافينيزين، أمبروكسول، وكاربوسيستين. السبب الثالث من الأمراض الأكثر شيوعاً هو الربو وبأنواعه، وكمان موضوع الحساسية، دول مترافقين غالباً مع بعضهم. بهي الحالة يفضل انه الانتقاء العلاجي يكون باشراف طبيب متخصص بالامراض الصدريه، كون انه المريض بيحتاج لبخاخات استنشاقيه حاويه على تركيبه الكورتيزون. نوع جزيئة الكورتيزون يلي بده يتناول المريض يفضل انه الطبيب المختص هو اللي يحدده، اضافة الى تناوله لموسعات قصبية مثل البرونكوفيلين او السالبوتامول. هاي الادوية شوي حساسة، فيفضل انه الطبيب هو اللي يقرر نوعها. السبب الرابع هو حالة الجيرد، أو هي القلص المعدي المريئي. يعني لما عم يطلع الحمض العالي التركيز من المعدة باتجاه المري لسبب ما، نحكي هذا عنه بفيديو منفصل، ممكن قطرات صغيرة تتسرب إلى داخل القصبات أو إلى الحنجرة صندوق الصوت، فبتسبب لي تخريش والتهاب بهي المناطق، وبتعمل لي إفرازات، بصير السعال بيشتغل لحتى
مفروض انه يطلعها. بهي الحالة المريض ممكن انه ينصح الصيدلي بتناول زمرة دوائية تسمى مثبطات مضخة البروتون، البي بي ايز، يلي هي من افرادها كتركيب كيميائي عم اذكر البانتوبرازول، لانسوبرازول، ايزوميبرازول او حتى الاوميبرازول. لما بتكون فيها اللاحقة يعني بينتهي تركيب البرازول، فهي بتكون من زمرة مثبطات مضخة البروتون واللي متعارف عليها بين الناس واقي المعدة. طبعا هون بتساعد كتير المرضى، وخاصة اللي بيعانوا من السعال الليلي. لما بيتمددوا على سريرهم لحتى يناموا، بصير خروج الحمض من المعدة أكثر شدة، وبالتالي بصير السعال وتحديدا الجاف هو يلي عم يسيطر على ليلتهم أثناء الليل. المسبب الخامس هو تناول بعض مرضى ارتفاع التوتر الشرياني لزمرة دوائية خافضة للضغط تسمى بزمرة حاصرات الخميرة القلب الأنجيوتنسين AC inhibitors، من أفرادها الكابتوبريل، إنالابريل، بيريندوبريل، ليزينوبريل. يعني لما بيكون الجزيئة منتهية بكلمة بريل، يعني بتكون من هي الزمرة يلي ممكن انها تسبب 15% من السعال الجاف كأثر جانبي عند الأشخاص اللي بتناولوها. رغم انه هي الزمرة هي كتير زمرة فعالة لضبط الضغط وللحفاظ على وظائف الكلية، خاصة عند مرضى السكري. لكن إذا كان هذا السعال صار مزعج ومنهك للمريض، يفضل أنه يتم مناقشة طبيب القلبية بهذا الموضوع لحتى يبدل له إياه بزمرة خافضة للضغط مختلفة عن زمرة الAC inhibitors. هذا فيما يتعلق بالأسباب الأكثر شيوعا. في أسباب تانية ممكن كمان السعال يكون عرض لإلها، وخاصة بتظهر عند مرضى قصور القلب الاحتقاني يلي بيكون نوعية السعال عندهم سعال جاف. ليش بصير انه مرضى قصور القلب الاحتقاني بيظهر عندهم سعال؟ لانه نتيجة ضعف عضلة القلب بهي الحالة ممكن تتجمع سوائل بالرئة وتسبب هذا السعال. كمان ممكن السم الرئوية، السل، سرطان الرئة، أو حتى السل، المرضى الانسداد الرئوي المزمن. هدول كلهم ممكن دائما انه يكون السعال مؤشر لوجود هي الأمراض. أخيرا وليس آخرا، حالات عابرة خلينا نقول عنها ممكن تصدف معنا، بس هي ما بتكون حالات مرضية لكن بتسبب لنا سعال. عندنا مثلا موضوع التوتر النفسي والضغط النفسي عند بعض الأشخاص، ممكن إنه يسبب تقلص وتقبض للقصبات يعطينا بالنهاية سعال. طبعا هذا التشنج والسعال الناتج بيزول بزوال الضغط النفسي اللي حاصل وبيمشي الحال، تكون قصة عابرة. كمان موضوع تاني بيسبب سعال من المواضيع العابرة اللي هو تبدل درجات الحرارة، يعني وخاصة بفصل الشتاء إذا كان البيت دافي وطلع الشخص من مكان دافي إلى الخارج، خارج المنزل، خارج المكتب، اللي هو هالفرق بدرجات الحرارة ممكن إنه يسبب كمان تشنج بالقصبات ويعمل لي حالة من السعال بتزول لما بيصير الجسم بيعدل درجة حرارته حسب المحيط اللي صاير معه. هيك تقريبا أنا بكون يعني حاولت قدر الإمكان بسط الأسباب يلي ممكن تسبب لنا سعال، ولما بيكون الحالة اللي عم تسبب لي السعال واضحة، ساعتها ممكن أنه نتوجه صح للعلاج اللي بيريحنا وبيريح اللي حوالينا. بتمنى أني أكون فدتكم وقدمت لكم معلومات حلوة. كتير بكون ممنونة إذا دعمتوا الفيديو وشاركتوه مع الناس اللي بتحبوهم لحتى نتساعد على نشر الفائدة على قد ما فينا. من هون لنلتقى بفيديو جديد، بقول لكم ضلوا بخير.